السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اقترح على الشركات السيارات أي شركة أي كانت، خصوصا شركة لوسيد، إنها تحط على القزاز الأمامي مادة تغير القزاز من لون شفاف إلى داكن. تكون في مادة يحطوها في القزاز اسمها فوتوكروميك. هي تحتوي على جزيئات حساسة للأشعة فوق البنفسجية والضارة، تتفاعل كيميائيا وتتأكسد لتتحول إلى اللون الداكن في الشمس، ثم تعود إلى الشفافية في الظل. يعني تحجب عنك الأشعة اللي تجيك في الوجه فجأة كذا وانت لاف طالع من لفة أو أي شيء. طبعا هذه المادة موجودة في النظارات الطبية زي هذه النظارة. شوف دحين هي شفافة، نحن نوريكم كيف. شوف هاي النظارة شفافة، وهي أصلا حماية من ضوء الشاشة، من ضوء الجوال، فما بالك إذا كانت في السيارة وتحميك من الأشعة فوق البنفسجية. شوف دحين أنا بلبسها، دحين ايش شفافة، لكن مجرد ما تعرض لأشعة الشمس ثواني بس تتحول تدريجيا اللون داكن، تدريجيا أتوجه للشمس. شوف تحميني من الأشعة فوق البنفسجية بشكل اوتوماتيك، تتحول لنظارة شمسية. شوف مجرد ما أدخل الخيمة، شوف اللون قاعد تحميني من ايش؟ من الأشعة الضارة. الحين بس لكم تجربة، خلي النظارة تتعرض للشمس بشكل مباشر. طبعا هي تحميك من الأشعة الضارة هذه. مجرد ما تجي من لفة انت بالسيارة، تجي تطلع كذا فنزله فجأة الشمس في وجهك ما تشوف شيء خلاص. لكن لو طبقنا الفكرة هذه على قزاز السيارة، شوف كيف اوتوماتيك يصير لون داكن. وأتمنى إن شاء الله أن شركة لوسيد تطبق هذه الفكرة على القزاز الأمامي للسيارة وتسوي تيست لها كم شهر بعدين تعتمد الفكرة. فكرة جميلة.